السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم معنا اليوم في درس جديد إن شاء الله. اليوم سوف نتطرق إلى كيفية عمل فورمات لحاسوب بواسطة ويندوز 7 ويندوز 7. أولا نقوم بإدخال السي دي إلى الليكتور DVD. ثانيا نقوم بإشعال الحاسوب والضغط على F12 والضغط على F2، وسوف نقوم بالذهاب إلى بوت بواسطة النقر على هذا الزر. ثانيا نقوم باختيار الاختيار الأول USB CD-ROM ونضغط على F10. نقوم باختيار Yes والضغط على Enter Entrée. والآن سوف نضغط على أي توش، نضغط على اسباس أو أي توش باش يديماغي الانستالاسيون ديال ويندوز. الآن الويندوز is loading files، ننتظر قليلا. عندما ينتهي الويندوز من اللودين فايلز غادي يمشي مباشرة للانستالاسيون ديال الويندوز. starting windows. الآن سوف نقوم باختيار اللغة الفرنسية ونضغط على suivant ونكليكيو ونضغط على انستالي maintenant. دابا غيبدا الديماغاج دو بروغرام دانستالاسيون، غادي يبدا لي بروغرام في الانستالاسيون ديالهم. الآن غادي نضغطو على j'accepte les termes du contrat de licence هنا، ونقرأ على suivant. نضغطو على personnaliser option avancée. نضغطو على الديسك دور، لي ديسك دور بجوج اللي بغينا نفورماطيوهم. option de lecteur نعمل ليه فورماطي وي. انتظروا قليلا. ابخي من بعد غادي نضغطو على suivant. وغادي نبداو دابا في الانتظار على ما يدوزو هاد المراحل. غادي يبداو يدوزو هاد المراحل تلقائيا. الآن سوف نكتفي فقط بالمشاهدة. سوف ننتظر ديكومبريسيون دي فيشي الويندوز ستوصل 100%. دابا 0%. كيف ما كنلاحظوا يوصل دابا 4%. هذه المرحلة تأخذ
قليلا من الوقت. ما علينا سوى الانتظار. هذا يأخذ منك حوالي 45 دقيقة حتى 55 دقيقة في مجمل الانستال ديال ويندوز. سوف نقوم بالانتظار. كيف ما كنلاحظوا دابا وصلت 32%. ننتظر. هذه المراحل كلها تعتمد على الانتظار. عندما تصل ديكومبريسيون دي فيشي ويندوز إلى 100%، تمر إلى انستالاسيون دي فونكسيوناليتي. ابخي كتبع انستالاسيون دي ميزاجور. ياكو كنبقاو كنسينو حتى كتوصل فان د لانستالاسيون. ابخي كيبدا البيسي كيطغو. المهم غنبقاو كننتظرو حتى يوصل الفان د لانستالاسيون. هادشي كيف ما قلت لكم كياخد منك حوالي 45 دقيقة باش تكمل الانستالاسيون كاملة. كما قلت عندما يصل إلى 100% سوف يمر مباشرة لانستالاسيون دي فونكسيوناليتي. بدا الآن في الانستالاسيون دي ميزاجور ديال الويندوز. كيقوم بعمل ميزاجور للويندوز. الآن كما كنشاهدو غادي يمر على ما أعتقد إلى فان د الانستالاسيون. أن سوف يقوم مباشرة بعد 5 ثوان بإعادة تشغيل الحاسوب من جديد. غادي يطغو ديما البيسي كيف ما كنشاهدو. Après ما كيطغو ديما كيعطينا le programme d'installation met à jour des paramètres du registre. Le programme d'installation démarrer les services. الآن كما كنشاهدو وصل لفان دانستالاسيون. كيف ما كنلاحظو هذا الخط الأخضر هنا كيدلنا على الانستالاسيون فين وصلت. تقريبا هنا وصلت حوالي 70% الانستالاسيون. كيف ما كنشاهدو le programme d'installation continuera après le redémarrage de l'ordinateur. غادي يكمل l'installation après métro démarrage. وانا في بعض الاحيان كنضطر اني نوقف لا فيديو باش ما نطولش عليكم. démarrage de Windows. اثناء هاد الانستالاسيون ممكن نقولوا ان البيسي كيطغو ديما شي 3 فوا ولا 4 فوا pendant l'installation. كيف ما كنشاهدو طلعنا le programme d'installation prépare l'ordinateur pour la première utilisation. كيوجد لينا الحاسوب الاول استعمال. دابا البروغرام d'installation vérifie les performances vidéo.
الآن كيقوم مراقبة جميع لي بيرفورمانس متواجدة في الحاسوب. نتوما ما كاينلاش تديوها في هادشي، نتوما كتخليو هادشي يدوز اوتوماتيكيا بلا ما تصدو راسكم معاه. هنا كيطلب منا نديرو الاسم ديال البيسي. غندير انس وندير سويفون. هنايا غادي يقول لنا باش نختارو مود باس، ولكن باش ندير مود باس للبيسي غندير سويفون. غادي نغطي هاد ليطاب. الان كيقول لك باش تاكتيفي هاد الويندوز كتكتب الكود حنايا حتى يشتغل لنا الحاسوب، عاد ندخلو ليه الكود ديالو. نديرو سويفون. هنا كنختارو utiliser لي بارامتر ريكوموندي، الاولى الاختيار الاول. هنا كنقومو بتعديل الساعة. هنا كنقومو بضبط الساعة على حسب البلد اللي كنتواجدو فيه. بحال انا كنتواجد في المغرب دونك غادي نختار كازابلانكا ونضغط على سويفون. صا دابا الويندوز كيفيناليزي لي بارامتر. هو دابا عطانا بيانفوني. هنا دابا كيقوم بالبريباراسيون دي بيرو، كيقوم بتحضير المكتب. صافي دابا وشك على الانتهاء. صافي وفي الاخير كتطلع لنا دابا واجهة المكتب. ودابا غنمشيو للمرحله الاخرى باش ناكتيفيو الويندوز باش يبقى لينا ويندوز دائم. سوف نقوم بالذهاب الى السي دي ونقوم بالدخول اليها، ثم ندخل الى ويندوز لودر. نقوم بالضغط عليها، اختار وي. هاد المرحلة جد مهمة وغادي نضغطو على انستال. نضغطو على وي وغنتظروا قليلا. هذه المرحلة أقول وأكرر فإنها جد مهمة، فبها نقوم بتفعيل الويندوز. كيف ما كنشوفو كيعطينا انستالاسيون كومبليت، وغادي نضغطو على غوستارت أي غوديماري. عندما يشتغل الحاسوب مرة أخرى الآن سوف يكون قد فعل بنجاح. والآن لقد تم تفعيل الويندوز بنجاح. وبهذا نصل إلى نهاية هذه الحلقة. نشكركم جزيل الشكر على المتابعة. ما أعجبكم هذا الشرح ديال هذا الفيديو اليوم، ما تنسوش ديروا سبسكرايب في القناة وتخليو لنا واحد لايك وما تنسوش تخليو لنا كومنت. يلا في رعاية الله، إلى حلقة مقبلة إن شاء الله.